بص بقى الجمال، بص اللي هيحصل دلوقتي. هوبا، شوفوا حاجه جميله، وبينشن بيجيب البلالين اللي طايره في الهواء. بيوريك بقى هنا دلوقتي بيعمل الطريقه دي ازاي. بصراحه انا شخصيا بفكر اجربها. انا فهمت الفكره. بص، تفتح وهو بينشن. زمان كنت انا وصاحبي ساكنين في بلكونات قصاد بعض بعصايه المقشه، مسمار واستك، واحط باقي القرطاس، واقوم بمشبك او دايس على المشبك، الاستك يفك، يقوم واخد القرطاس وراشق في قورته هناك في الناحيه التانيه، او داخل له هناك، او ابعت له رساله. كنا زمان مفيش موبايلات ومفيش الكلام ده يا جماعه، فكان ممكن نبعت لبعض جوابات مراسيل واللسه كده، يعني نبعتها لبعض. والجيل اللي هو بتاعي هيفهم انا قصدي ايه. ايا كان، لايك للفيديو واحسنوا النيه وصلوا على النبي في نهايه الفيديو.